السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني في الله. اليوم أحببت أن أقوم في هذا الفيديو بشكل سريع لعملية تجميع المحرك. طبعا في حلقات سابقة شرحت وبشكل مفصل عن كيفية تركيب كل جزء من المحرك في فيديو بشكل منفصل، وسأضع لكم روابط الفيديوهات لتركيب أجزاء المحرك أسفل هذا الفيديو. الآن لنمر لطريقة التركيب. أول أمر نقوم به هو تنظيف جميع قطع المحرك بالكامل للبدء في عملية التركيب. طبعا للبدء في عملية التركيب نقوم بتركيب ليكوسيني بهذا الشكل. هذه هي ليكوسيني، نقوم بتركيبها بهذا الشكل، ثم نقوم بوضعها بالشكل الملائم. أقوم بالضغط قليلا هنا حتى تتساوى مع هذا المكان، ثم نستكمل عملية تركيب ليكوسيني بشكل سريع. بهذه الطريقة نقوم فقط بوضعها والضغط عليها بهذا الشكل. ثم نقوم بوضع القليل من الزيت لعملية تزييت ليكوسيني، لنقوم بتركيب الفيبروكا أو ما يطلق عليها بعمود الكرنك. بعد عملية تنظيفها هي الأخرى نقوم بوضعها بهذا الشكل، ونقوم بعملية تدويرها قليلا، ثم نضيف القليل من الزيت بهذا الشكل. ثم نحضر ليكوسيني العلوية ونقوم بوضعها مع ليبالي وتركيبها بمكانها. هذه هي ليبالي. طبعا سأعيد نزع هذه ليبالي وأعيد تركيبها، لأني سأضع بها لجوة، ثم أستكمل العمل بشكل متواصل بهذا الشكل. طبعا المحافظة على الاتجاه يا إخواني بهذا الشكل. سأقوم بعملية تدوير الجزء السفلي للمحرك لأقوم بعملية تركيب لجوة بهذا الشكل. سأضع القليل من الكولا دجوة، ثم أقوم بتزييت لكي يدخل معي الجواب بشكل سريع وسلس بهذه الطريقة. ثم أقوم بوضع ليبالي من الجهة العلوية بعدما أقوم بوضع الكولا دو جوا بجانبها بهذا الشكل. ثم أقوم بوضع البراغي وأقوم بشدها، فقط لا أقوم بشدها بالمفاتيح، فقط أوصلها إلى مكانها لاستكمال عملية وضع البراغي لليبالي الأخرى أو المساند أو الكراسي كما يطلق عليها. هنا سأستكمل وضع البراغي. طبعا إخواني في كل مرة عندما أقوم بالشد أقوم بعملية تدوير عمود الكرنك لكي أعرف بأنه غير مشدود جيدا، لأن الكثير منا يقوم بالشد جيدا وعندما يريد تدوير عمود الكرنك لا يدور معه، وهنا لن يستطيع أن يعرف ما هو البرغي المشدود أكثر من اللازم. وبهذه الطريقة إخواني سأقوم بتركيب مضخة الزيت. هذه هي مضخة الزيت، سأقوم بتركيبها بهذا المكان. سأضع الكولا دو جوا بشكل سريع بهذا الشكل.
ثم أقوم بوضعه بمكانه، وأقوم بوضع كذلك الكولات دو جوا مرة أخرى من الجهة الأخرى. ثم نحضر مضخة الزيت. هنا هذا المكان أقوم بوضعه مباشرة بهذا النتوء، ثم أقوم بإدخاله. ثم نقوم بعملية شد البراغي جيدا. ثم هنا أقوم بتزييت الشنابر الموجودة بالبساتم، ثم أقوم بإدخال الزيت لكي يتخلخل بمكان الشنبر. وهنا سأقوم بتزييت كذلك الكوسيني. دائما هذا الاتجاه إخواني يكون جهة سير الكتينة أو ما تدعى بلاتين، دائما الاتجاه يكون جهة السير. هنا سأقوم بوضعه في الثالث، لأني علمت 3 علامات فيوضع بالثالث. ثم نحضر المشد لأقوم بشد الشنابر بمكانها. هنا أقوم بتسوية الشنابر حتى لا تكون في اتجاه واحد. طبعا سأضع لكم فيديو كيف يتم ذلك أسفل هذا الفيديو. ثم أقوم بعملية الشد، ثم نقوم بعملية الضرب قليلا على البسم لكي يدخل معنا بهذا الشكل. ثم نواصل العملية مع بقية البساتين. دائما إخواني نتأكد من أن البسم بمكانه الصحيح، يعني لا نقوم بقلب الأول مع الثاني والثالث مع الرابع وهكذا. دائما كيفما تقوم بنزعهم قم بوضع علامات عليهم لكي تقوم بإرجاعهم إلى مكانهم الأصلي الذي قمت بنزعه. هنا سنقوم بعملية إدخال البسم إكمال إدخاله، لنقوم بشد الكرسي من الخلف من الخلف بهذا الشكل. نقوم فقط بعملية تزييت قليلا ونقوم بوضع الكرسي عليه. هذا هو الكرسي سأقوم بوضعه، فقط نقوم بعملية تزييته وإدخاله إلى مكانه. دائما الاتجاه يا إخواني، حافظ على الاتجاه. نلاحظ هذه الثقب يدخل مباشرة مع الثقب الآخر لكي تتم عملية التزييت بشكل ملائم، لأنك إذا قمت بقلبهم لن تحدث عملية التزييت وبالتالي ينكسر معك البسم.
دائما وبنفس الطريقة نقوم بإدخال الكراسي من الخلف، ونقوم بعملية الشد. دائما عملية الشد يا إخواني نقوم بعملية الشد وتدوير الفيربروكا وعمود الكرنك لكي نعرف بأنه يدور بشكل سلس وغير مشدود، طبعا بدون استعمال عصا الشد. ها هو يدور معنا. ثم نتحول إلى تركيب الكارتير إخواني. فقط نقوم بوضع الكولا دو جوا عليه بشكل سريع. بهذا الشكل. ثم نقوم بتسوية الكولا دو جوا عليه ونقوم بوضعه على مكانه. طبعا قبل وضعه إخواني يجب علينا تركيب الصفاية الزيت بمكانها. ثم نحضر الكارتير السفلي ونقوم بوضعه بهذا الشكل. ثم نقوم بشد البراغي بوضعها بمكانها وشدها بالشكل المطلوب. هنا نأتي لتركيب ليسيباب. دائما إخواني ليسيباب نقوم بتركيبها كما نزعناها نقوم بتركيبها بمكانها بهذا الشكل. طبعا بعد عملية روضاجها سأقوم بعملية قلب الكيلاس وتركيب ليغيد سيباب. هذه هي ليغيد وهذه هي ليبيسوار أو المساند أو الكراسي كما يطلق عليها. ثم نحضر ليغيد سيباب، نقوم بتزييتها وإدخالها بمكانها بهذه الطريقة. طبعا بعد تركيب ليغيد سأقوم بتركيب المساند العلوية، وهذه هي المشدات ما يطلق عليها بالكلابيط. هذه الصغيرة عملية إدخالها سهلة جدا. هذه مغناطيس أقوم بوضعه ما بين كما نلاحظ بهذا الشكل. ثم نقوم بعملية الضغط من الأعلى ليدخل معنا بشكل سريع بهذا الشكل. ثم نواصل العملية. دائما نبدل المغناطيس لكي نقوم بوضعه ما بين السبابات حتى لا تخرج معنا من الأسفل بهذا الشكل. هنا انتهينا منه. سأقوم الآن بالمرور، فقط نقوم بالضرب عليهم قليلا حتى نتأكد من إدخال المشدات بمكانها. بهذا نكون قد انتهينا من عملية تركيب لسباب. نمر الآن لتركيب الجوا كيلاس. يكون بهذا الشكل إخواني. نقوم بتركيبه ثم نضع الوجه العلوي للكيلاس بهذا الشكل. نقوم بتركيبه بهذا الشكل. ثم نحضر هنا، نقوم بعملية تزييت مكان للبيسوار حتى أقوم بإدخالها بمكانها. هذه هي للبيسوار. طبعا تكون مرتبة بهذا الشكل كما نزعتها، تقوم بإرجاعها إلى مكانها. ثم نحضر الحدافات. هذا هو المزند. ثم الحدافة أضعها بهذا الشكل. طبعا هي الأخرى كما قمت بنزعها تقوم بإعادتها كما كانت.
هنا سنقوم بوضع الكولا دو جوا، ثم نقوم بتبليل قطعة من البنزين قماش، ثم نقوم بالتمليس حتى يكون نظيف جدا، ثم نقوم بعملية وضع الكولا دو جوا، طبقة رقيقة فقط. ثم نقوم بوضعه، ولننتبه للحدافات حتى لا تسقط من مكانها عندما نقوم بوضع الجزء العلوي الذي به عمود الكامات. ثم نقوم بتوصيل البراغي إلى مكانها. ثم نقوم بعملية توصيل البراغي جيدا، لكن الشد الحقيقي إخواني عندما أقوم بتركيب المحرك بمكانه أقوم بشد هذه البراغي جيد اللي هي الأساس. لو لم تشد جيدا سيسخن المحرك وسيمر الماء إلى الزيت أو يمر الزيت إلى الماء. المهم لن تستطيع شدها بهذا الشكل لأن المحرك يهتز معنا الآن. سأقوم فقط بتوصيلها جيدا، وعندما أقوم بتركيب المحرك في مكانه أقوم بعملية الشد بالشكل المطلوب. هنا بعدما قمنا بعملية الشد سنقوم بمراعاة الحدافات إذا لم تخرج من مكانها، ثم سنقوم بوضع الغطاء العلوي. طبعا سأضع الكولا دو جوا، وهذا هو الجوا. يجب أن نضع القليل من الكولا دو جوا لأن هذا الجوا ليس من النوعية الجيدة، لم أتحصل على جوا أصلي، ولهذا أستعمل الكولا دو جوا بشكل خفيف جدا، وكذلك من الجهة الأخرى بهذا الشكل بشكل خفيف وليس بكثرة، فقط بشكل خفيف. ثم نقوم بوضعه بمكانه بهذا الشكل. أقوم بوضع الجوا، ثم نضعه بهذا الشكل وأوصل البراغي به. طبعا الآن بعدما قمنا بعملية شد البراغي بهذا الشكل سأقوم بإيصالها جيدا، وعندما أقوم بتركيب المحرك سأقوم بشدها بالشكل المطلوب. الآن سنقوم بعملية تركيب الأجزاء الخارجية للمحرك. هذا النفلور سأقوم بتركيبه الذي يخرج الضغط المتولد الداخل في الأسفل ليتحول الإعلاء ليعيد الخروج إلى فلتر الهواء ليعود الدورة إلى المحرك إخواني على شكل الهواء. بهذا الشكل نقوم بعملية تركيب القطع، ثم أقوم بتوصيل البراغي إلى مكانها. طبعا دائما أذكر الفيديوهات ستجدونها أسفل هذا الفيديو بشرح مفصل أكثر. بعد شد البراغي سنقوم بتركيب البخاخات، فقط نقوم بإدخالها بمكانها والضغط عليها. ثم أقوم بتركيب السلف أو ما يطلق عليه بالديمارور.
والآن نقوم بتركيب رأس العادم هو الآخر بهذا الشكل. ثم نقوم بتركيب الغطاء. هنا نقوم بتركيب الطبة في مكانها أو الطبة فقط بشكل سريع. ثم نقوم بتركيب صفاية الزيت، نقوم فقط بملئها بالزيت ودهنها وتركيبها بمكانها فقط بواسطة اليد. أقوم بشدها، تركيب البواجي بهذا الشكل. ثم ندخل مقياس الزيت. ها هو الآن سأقوم بتركيب هذا الجواء العلوي. بهذا الشكل. ثم نقوم بعملية تركيب الأشين في مكانها. هذا هو المسن العلوي لعمود الكامات. ثم نقوم بتركيب المسنن السفلي لعمود الكرنك. نلاحظ هذا النتوء يجب أن يكون مع هذا، وهذا النتوء يجب أن يكون كذلك مع هذه الفجوة هنا. بهذا نقوم بضبط السير بهذا الشكل. ثم هذه العلامة أرجعها مع هذه العلامة. سأقوم برجعها قليلا. لو ننظر الآن أصبحت معها تقريبا، انظروا ها هي العلامة مع العلامة السفلية. هكذا نقوم بضبط عمود الكرنك. ثم أقوم بتركيب المشد أو ما يطلق عليه بالطندور، هو الذي يقوم بشد السير جيدا. انظروا، سأقوم بإيصال البرغي جيدا. وهنا لرخي الطندور أقوم بفك بهذه النقطة وأقوم برفعه للنقطة العلوية. ثم نمر لتركيب السير. دائما إخواني الكتابة لو نلاحظها لا تظهر بهذا الشكل. هنا لو نلاحظ هذه الأرقام تكون بهذا الشكل. ونقوم بتركيب الأشين، لا نقوم بقلب الأرقام وإنما بهذا الشكل نقوم بتركيبها. هيا انظروا تدخل معنا بشكل سريع. ثم نقوم بسحب البرغي بعدما نقوم بتركيب السير بهذا الشكل. ثم نستكمل تركيب الغطاء. بهذا نكون قد انتهينا من تركيب السير، ونمر إلى تركيب الصحن الكاليتش أو مجموعة الدبرياج. نقوم بعملية التدوير إلى أن تكون الفتحات مع بعضها، ثم نقوم بإيصال البراغي. دائما نضع هذا البرغي هنا ما بين السلف والمسنن لنقوم بعملية الشد جيدا بهذا الشكل. ثم نأتي لصحن الكليتش مع الكليتش وأضعهم
بهذا الشكل. ثم نأتي بمفتاح نقوم بإدخاله هنا لنقوم بتثبيت الصحن بالداخل جيدا، وحتى تكون الفتحة ملائمة مع الداخل بهذا الشكل. وأخرجه، ثم نستكمل عملية شد البراغي بالشكل المطلوب. لو نلاحظ الفتحة أصبحت مكشوفة، ثم نقوم بشد البراغي جيدا. بعدما نقوم بإتمام هذا المحرك سنقوم الآن بعملية تشغيله. الآن اشتغل معنا بشكل جيد والحمد لله. إلى هنا نكون قد انتهينا من هذا الفيديو. دمتم في رعاية الله وحفظه.